لا، هذيك خدمه، لا باغي تخدم، الله يرحم والديك. ما خدامش كاع اصلا، عطيني رزقي. ما خدامش الا هاد الخدمه، الله يخليها سلعه كاع، عطيني رزقي. صافي صافي صافي. واعطيني رزقي. لا، صافي صافي. اعطيني رزقي. صافي، غير زيد عرض. واعطيني رزقي. خاصك تبين الخدمة مزيان. شي خدمة اللي فيها الصداع والنكير ما عندي ما ندير بك، اعطيني رزقي. ضروري رزقك، علاش؟ دابا رزقي دابا. مشكل. رزقي دبر عليه، ما خدامش. بنادم كيمشيو للقهوة يتسكا وكيجيو للخدام، كتجيو للخدام هكا كنديرو زعما كتبينوا لينا العضلات ديالكم. هذاك الشيء اللي كديرو ما درناش شحال هادي. صافي، يلاه سير، صافي سير. واعطيني رزقي. صافي، سير جمع حوايجك حتى نخلصك. لا، دابا. دابا. شحال هادي. صافي، يلاه سير، صافي سير. واعطيني رزقي. صافي، سير جمع حوايجك حتى نخلصك. لا، دابا. دابا، ومنين غنجيبهم انا؟ مهما ما عندكمش الفلوس، علاش كتخرجوا عباد الله؟ علاش كتخرجوا فيهم عينيك؟ باش نتعلموا حتى باش لا سيدي، فلوسي دابا سالينا. مهما بغيتي كتغوت عليا، فلوسي دابا دروك دروك. واش نقول لك؟ واش غندير دابا؟ ما كاينش، ما عندكش ما بقاش تجيو عند الخدام. بابا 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 بابا. شتي تيكونوا عندك باش كتخلص عباد الله. الا ما عجبكش خدمتك خلصوا، هكا كيديروا الناس، فهمتي؟ هذه ديها عبره مرة اخرى. عندك الحق. شتي الا بغيتي تحبس بنادم خص يكون عندك الجيب عامر، ياك؟ واجي عنده كل الله يعاونك، ماشي وتبين ليه عضلات ديالك زعما راك خدام. هذاك الشيء خليه. المدرسة فاش قريتي انا اللي بنيتها، والله يعاونك. الصباح نلقى فلوسي، ما لقيت شوف ما نلقاهمش حاجة اخرى واحد ثاني، والله اللي يعاونك. مشكلة معاك، اش غادي ندير؟